السلام عليكم اخوان وتبارك الله عليكم. كما والفناكم من عند الفلاح مباشرة كنقلوا لكم الصورة. الاخوان، هاد السلعة هذه اللهم بارك، سبحان الله الخالق الذي ابدع في هذه الخلقة. اخوان تبارك الله، 120 فحل للبيع مباشرة من الضيعة ديال الاخ. تبارك الله عليكم والله يحييكم. تسمع فحل لا يعطيك السلالة تبارك الله. ولكن الاخوان، حنا في هذا الفيديو غنعرضوا لكم 120 فحل للبيع، معروضة للبيع بثمن مناسب، والله يجيب ليها شي دار كبيرة. اخوان، راه كانت 160 راس، دابا تباعت 40، بقى 120. اخوان، هاد السلعة راه تطير دغيا بحال هكا، هاد العدد وهاد الثمن هذا اللهم بارك. اخوان، بالنسبة اللي بغى كمية قليله ولا بغاهم جملة كاملا، مرحبا بكم. غنخلي لكم النمرة ديال الفلاح مباشره، تواصلوا معاه، والثمن مناسب وقابل للتفاوض. تبارك الله عليكم والله يحييكم. شو على جمالية الصورة، سبحان الله، سبحان الخالق. تبارك الله عليكم الاخوان والله يجيب لها شي دار كبيرة. السلعة تبارك الله نقية نقية نقية. بالنسبة اللي باغا تمعاش، الناس اللي باغا تمعاش، راه الفيديو ديالكم، وتبارك الله عليكم والله يحييكم. اخوان، السلعة راه تطير، والثمن عاطين فيها 4000 درهم. الثمن غادي ندخل السوق وسول على هاد السلعة. السلعة راه 6000 درهم، ما بين 6000 7000. راه انت déjà راه ربح في الشراء الاخوان، راه ربح في الشراء. هاد الفيديو لشتيه من الاوائل راه انت محظوظ. زرب على راسك، تقدى السلعة ديالك، وراه هاد السلعة مربوحه تبارك الله. اخوان، اتصلوا بالسيد، راه هو الدار الكبيرة ما يخسرش ليكم. وقولوا جينا من طرف القناة ديال خالد، وراه يصايب معاكم الاخوان. اقول من طرف القناة.